نادي السد القطري هو فريق اهلي دبي الاماراتي. تمشي كرة للشلهوب، شلهوب في الانتظار للانطلاق، كرة ممتازة القحطاني، كرة 1-0 يضرب ويسجل. انه الكاسر، انه حديث الناس، انه المتكلم بالقدم وبالرؤوس، يسجل الاهداف. 4-5 دقائق كانت كفيلة للزعيم ليؤكد الزعامة. 1 هلال 0 النصر في ال semi final، اغلى البطولات، كاس الابطال لخادم الحرمين الشريفين. فرحة عشاق الهلال هنا في استاد فهد، هدف جميل جدا، هدف ملعوب، ال passe وال assist كان في العمق، يفلت وينفلت القناص، يضرب الكاس اللي يسجل ويرتفع مرة أخرى شعار الزرق، شعار الزعيم الهلالي. شوف الكرة، خطأ كبير، عبدو برناوي يوصل متأخر ويتقدم بكورة ولا أحلى، برازيلي في التمرير، البرازيلي goleador. 1 الهلال 0 نادي النصر. شوف الكرة والهدف، ضرب الكرة ممتاز، لعب كي برشا، ياسر القحطاني يعمل في خطوات البوم. الفريدي، كرة لأحمد الفريدي تتهيأ ويلهامسون ممتاز، ال one two، الكرة رائعة جدا، يدخل فيها الفريق الهلالي، عمل يدافع والحكم يقرر بنالتي صحيح، صحيح ركلة التنفس في اللسان، ضربة جزاء كمحايد، نشوفها صحيحة، الرنوي عنده ثنائية، ما رايك يا عبد الله؟ الروماني يطمن الأنصار، والأنصار جاوا آلاف، جاوا آلاف هنا لاستاد فهد الدولي، متيقنين، قانعين، متأكدين بقدرة الفريق الأزرق على تخطي الجار في أم القمم. النصر في 25 دقيقة يجد نفسه منهزم 2-0، وفي ملاحظة سوقة على الطاير من كرة القدم. قبل دقيقة كان التعادل من ريان بلال، الكرة امتنعت عن النصراوية ثم تمنح بأجمل الهلاليين إمكانية البنالتي، تقدم وسدد، سدد ليسجل جول. ما عندوش مشكل هو انه الهلال النصر يلعب ناقص 1 و2، هذه ظروف بطولة، هذه مباراة تتواصل مع خطيرة. كرة خطيرة جدا، فرصة كبيرة جدا، لأنه القناص اقتنصها، لأنه الصقر دونها، سامحوه لا تعاقبوه، إنه ياسر الكاسر القحطاني. 3-0، 3-0، يجي من القاهرة بعد 24 ساعة، مش مشكل يا نواف، يجي بعد 48 ساعة، طنش يا سامي يا جابر، بعد 72 ساعة تعلم وتأكد وأؤكد لك يا جيرانس أنه يبقى الموعود بالشباك، مش ممكن، سليمة لم تخرج، راسية صحيحة لم تغادر الميدان، دخلت في الشباك ورجت الشباك. 3-0 للهلال، سليمة صحيحة. ديما تأمل، ما دام تحب كرة القدم يلزم تعرف أنها مجنونة. نامي يتقدم، يباصي كرة لويلي، خطير جدا، هامسون والرابع الذي ينهي المباراة، الرابع الذي يقتل المباراة، الرباعية عن طريق ال back right. نامي في شحن هجومي، في شحن هجومي من قبل الكتيبة والقبيلة الزرقاء. 4 للهلال 0 للنصر. مباراة في التاريخ، مباراة من ذكراك يا ريكا جيريتس، ماشية معاك أكثر من لازم، ماشية معاك ومشيتها، لأن في الفريق أكثر من اسم، لأن لك البديل الجاهز، مجهود إدارة، توفير اسمين في كل مركز، والهمسون يتقدم، الحارس يمنع الرباعية، ولكن إصرار كتيبة الهلال توقع على الرابع، تصل الرباعية، تسجل 4-0 عن طريق المدافع محمد نامي. شوف الكورة والمتابعة، شوف الكورة والمراقبة، نامي اللي بداها، نامي اللي باسها، مشى forward، مشى في بديل القحطاني، مشى في مكان للقحطاني، وسجل الرباعية النظيفة للنصر. لم تراهن على جواد خاسر، جيت للخليج، دخلت السعودية، وهدف في كورة من فيجاروا، حفظ ماء الوجه، كبرياء الذي لا يموت. النصر يسجل، الأنصار يرفعون الفانيلات. الشعارات، يرفعون الأصوات أمامكم بدون مبالغات. في جاروا يقول النصر الهدف يشعل المباراة، يعطي قيمة للهدف، إثارة بهدف ولا أحلى، بكورة ولا أروع. ال réflexe كان بعيد شوية، الحارس وصل متأخر برشا، وكورة للنصر، هدف للنصر. الكلمات أم لتتعطل المفردات أم لتقف الألفاظ هنا في الحلق يا معلق المباراة. إنه النصر أمام الهلال الأزرق في كاروا، يلعب الكرة لراسية تأتي والثاني، نعم الثاني أتى. إنه النصر، إنه زعيم أيضا، إنه عميد أيضا، إنه خطير أيضا، إنه كبير أيضا. 4-2، وسمو الأمير فيصل بن تركي يقول إننا النصر من 4-0 يعودون الآن 4-2، وما زالت المباراة يا فيجاروا. شوف الصعود، شوف الطلوع، شوف الضربة، شوف بزوغ الشمس من جديد. النصر يسجل 4-2 في مرماك يا عتيبي. الله على هدف، الله على إثارة، الله على دربي بخير، الله على دوري سيبقى بخير، الله على كورة دائما في خير. 4-2 للهلال، لا الملايين في كاروا، في كاروا، في كاروا، في كاروا، كاروا، النصر، هدف للنصر. مستحيل ما فعله النصر، مستحيل ما يلعبه النصر، مستحيل ما كتبه النصر، مستحيل ما يكتب من النصر، مستحيل ما يدون من النصر. الله على النصراوية لما يعودون لا يموتون، بالشبان يتألقون، بالواعدون، بالجديدون، يعودون 4-3. من كتب السيناريو؟ من توقع السيناريو؟ من توقع السيناريو؟ من أشر للعودة النصراوية من 4-0 ل 4-3 على مسؤولية 10 مليون دولار من الجزيرة الرياضية. مش ممكن يا نصر، مش ممكن يا نصر. طبعا وراهن بهذا الرقم الكبير يا سعيد القادم. مباراة على أن كرة العرب بخير، أنها كرة لا استسلامية وخماسية هلالية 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 رومانية رومانية لإسعاد قائد السفينة البلجيكية. افرح الهلال يعود، اسعد انه الهلال. 5 قذيفة، 5 بصاروخ، 5 بقذيفة وقنبلة. الصام 5 سجل، الصام 5 سجل، رادو يدون 5-3. الله على الديربي، يا رادوي، على الهدف. اقتلوني اقتلوني الليلة، مش ممكن، مش ممكن على الخامس. كيف مرت روماني من ام برازيلية بقدم برازيلية بكرة سحرية بخماسية هلالية. الله في ليلة ابطال اوروبا، الهلال والنصر في عرض يليق بماتش اوروبي. 5-3.